يروحوا المديون يزيدوا الليمون. ناس يا سما ماني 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 يا قلبي صافي وبهدتي وبالعنا صافي الله يرحمك ميل وبهدتي. راك en direct سي الهبري، راك en direct تقول الناس الغربة. الناس الغربة نتمنوا لهم ان شاء الله كي رانا نشوفوا فيكم راكم تشوفوا فينا ورانا متلايمين، احنا رانا في وهر وانتم في الغربة تما راكم معنا. هذه ملمة الحباب، وملمة الحباب هذه هي، هذه بوله، هذه مولوديه، هذه لازم، هذه مديوني، هذه الليمو، هذو كاع الحباب بخاطر الحاج مريت تاعنا ومحمد بخيره والناصر برشيحه المكي تاعنا عرب سيد الهواري وحسن ياه. وفي خاطر شويتح حمزة شويتح اللي راه يشوف فينا، ما نساوه هذه في خاطرك حمزة الصحراوي، الصحراوي محمد محمد تاع بكري حبابي حبابي ميلود محمد ميلود الهدف الله يرحمه. حي هاد في ميلود. لا اسمع، لا بصح normal normal هاد في ميلود. الرحمن الحي، الرحمن الحي والميت. عمرو لنا الفيديو هذا شابين وبعد. الكاميرا الاخر غادي يكذب الاخر. يبغي تبرع. ماشي. انقلبت انقلبت انقلبت. ميرسي. شنو نقولوا يا شيخ الهبري؟ يعطيك الصحة، راك زهيتنا وراك نورتنا وراك فرحتنا كاع. سمعنا هاد القديم. السيمانة اللي فاتت لهم جبت لهم كحلة وبيضه، حمراء وبيضه، السيمانة الجاية خضراء وبيضه ان شاء الله. هذه تاع جوزيليتو، جوزيليتو هذه في خاطر الميلود. الله يرحم الميلود، الله يرحم قويدر كيدير البدا. بغيني بزاف من شافني نهضر قال لي خلاص امك انت من عندنا. قلت له انا سدي امين امين. هيا يبغيني نروح معاه ديك لاكيرس تاعه. سلاك المغبون والارض القيطان. سلاك المغبون والارض القيطان. خايف روحي لا نوالف ونعود مرايا. واللي بيا فيها وصف وكل شي بالعباية. أنا ياسر ما نعرف والحب. وين سلطان؟ ايه تمك. هيا سبك هسه من بعد الهضرة، من بعد الهضرة. هكا. غنوا معاه، غنوا معاه. عمري ما سلم فيك. نقول لك راك حييت لنا حييتنا وحييت وهران. وهران عندها اثر تاعها. راه يهدر الشيخ. لا، écoute, écoute-moi monsieur et le maître il parle, d'accord. راك حييت لنا، حييتنا. فكرتنا والدينا parce que وقتهم كانوا عايشين هاد la période تاع هاد الحلاوة هذه اللي هذا الراي اصيل كاين وهران. vraiment ça va droit au cœur، كما قالها الشيخ بن شيخه اللي نسلموا عليه، هو غايب ودراما حاضرين. الله يذكره بالخير. والله يذكره بالخير. واش صبر يا تاجي، راني كي الوجين. راك داير رايك. واش صبر راني كي الوجين، راه من العين ما يجي انا صبر الناس اللي من الباب لا يجي. هادو عامين خلاص، هادو عامين وانا كابر ونحب نقدر. يا قلبي لسه قايمة شدت الوشمة، خلي القايمة وما تجرح الناس من المحنة. يا طالب راني كي محبك، هاي بروحي إلى نسلم نبقى ضحك الناس. ماشي صبر يا تاجي، راني كي صبر. او كليتها. العين ما يجي انا صبر النعاس من المحنة. يا طالب راني متعذب، هاي بروحي إلى نسلم نبقى ضحك الناس. يا قلبي لله قيلي وخليني هنيا، يلا هاي بروحي إلا دريسني في غير الناس. ماشي صبر يا العمو شركة الوشمة. عمري عزيز عليا هو حمد الله، يا عطوني ولدي ولدي. قديه. عطوني نبكي ولا نبكي، يا نبكي ولا نبكي، عطوني نبكي، عطوني ولا يوم. يا البنات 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 عمي، البنات البنات، يا البنات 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 عمي، وانا نبغي البركة. كاينه. نبغي الفاطمة يا ميمونة يا ربي. يا ميمونة يا ربي، إذا قبل الوالدين، إذا قبل الوالدين المكري أراهم قبل يا ابن ما، أراهم قبل يا. لا بري نقول خويا. Tu es un grand على بالك. هذه كي والو خدمة الصباح. شيخ الهبري، شيخ الهبري، كاين des messages هنا partout dans le monde. Félicite. راهم فرحانين كي كاع الجزائريين، ماشي بالخصوص وهران. اه صحيح. Et puis l'avantage, il est resté dans un style vraiment typiquement oranais, اصيل اصيل. de souche qui est en voie de disparition en ce moment. Et ça nous a rappelé les moments les mariages qu'on faisait avant, les familles, À l'époque. يعني كنا من المؤمن. Ah oui. C'est des retrouvailles. حسن. نشكروا سي الهبري، والله فكرتنا ايام الزينة تاع اذا كانوا الناس في السطوحه كيما بهذا ال style هذا. واش قال سي ناصر؟ راني قاعد فيها انا. ياك. بوجيت ما هو. Souhaite bonne continuation ان شاء الله، وقعد في هذه، ما تخرجش من هذا. انا اش غادي نقول لك، انا وهران راني نشوف فيها من نخرج من دارنا، كي ندير la droite شوفها قاعدة غير هي هي، وانا قاعد كيما هي هي. Très bien. ما تبدلت ما الشيخ تغيرت. المكي l'historien. شيخ الهبري، راك فكرتنا بالعامه تاع بكري، بالعروسات تاع السطح. يا مزينه. الحمد لله. انا هاد الاغنية اللي راه تهضر خصوصا الوهراني كاش الراي، احنا عندنا الفن الوهراني الاصيل. ان شاء الله نقعد في هذا ال style وربي يوفقك. وما تنساوش من ماتوا الله يرحمهم، نجيبوا يا الوليد نفكروا السنهاجي. منك au nom des Oranais، au nom des Oranais اللي راهم هنا واللي راهم في الغربه، ماذا بيك وقعد في هذا ال style ودينا des CD في هذا ال style باش تفرحنا وباش فكرنا بجدودنا بوهران، بالاثار تاع وهران. راني نخدم ان شاء الله هذه الايام. Voilà، هذا الشيء اللي طلبوه منك، وقعد في هذا ال style تاعك، parce que علاه راك حييت وهران. وهران ماشي غير راي، وهران ها وهران. الناس ها ثاني. ها وهران. كنا متلايمين. Voilà، والحمد لله رانا en famille هنا. En famille، متلايمين، رانا في دارنا. Vas-y، راي لك الشيخ، وراك على المباشر. ويا الوليد ويا الوليد، هادو ولاد قاعد نايمو، يا الوليد قادتني رشدتني، يا الوليد يا الوليد، يا ناس الغربة، يا وليدات الجزائر، يا الوليد نتمنى لكم الخير اللي نراك. يا الوليد دتني يا روجة دتني، ويا الوليد ويا الوليد كي ندير القلايبي يهلاوني، يا الوليد ربي معاك يا الوليد، يا الوليد يا الوليد، وإلا حركت البودي تولي لوالديك غاني، ويا الوليد يا دتني وشادتني، ويا الوليد يا الوليد إن شاء الله بلادنا مزيان تولي شوابة، يا الوليد جاتني وشادتني، يا عيني عين سيدي سالم يا مسرقي، ويا الوليد عين سيدي سالم فيها الماء حلو، ويا الوليد ربي معاك يا الوليد، يا الحاج مريتو بخير محمد، يا جماعة البولة، يا باش يحاصر، يا الميلود هدف. اخي يا حسن يا حسن ما في الامان. يا جمال يا جمال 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 عرفان وجمال خضاه الهلال. وهالوليد جاتني دولة جاتني صدمة. وهالوليد موتى للهدف شافني فرود مر. يا الوليد يا رانا en famille la famille، يا رانا en famille la famille، قل احنا في احنا وفاميليا. يا المكي خضرا يفرح خضرا يبكي. يا احكي يا المكي احكي يا المكي احكي ويا المكي مكي. يا بيك يا بيك يا بيك يا المكي كل قصيدة فيها المكية تحكي وتبكي parce que تفكر الناس. surtout من يشوفك image بابور جاي بابور رايح، هذه سلعه هذه. والله كاينه حاجة نطلبوها لك من الشيخ هاو شكون انت؟ الشيخ الهبري تاع داروا السحور داروا السحور. عملوا السحور عملنا لا لا خلي اونجيرا هو تاع سعيدة ايوا ديرها تاع وكملوا بها. هيا كملوا بها هي. لا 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 وحده عطيتها لا دبر راسك. روح روح فوق هي تبعتك زردتك انا. ها من بعد اعطيني مشيت تبقى ديرها ديرها. انا تبعتهم لك. سعيدة سعيدة سعيدة. شحال ربحت من الماس في سعيدة؟ ولا نغنوها ولا مش عارف شحال لعبت من سعيدة وشحال ربحت من الماس؟ لا لا عندكم إن في سعيدة عليها دومونداو عليها. ربحتوا الماس تما ولا خسرتوا؟ كي صرالكم؟ شكون؟ حنا نربحوا في سعيدة نربحوا. ايا قصيدة. لا لا jamais في وقتنا ما كانش البيع والشراء، كذب عليك هذوك. كنا نلعبوا على les couleurs كي سعيدة كي حنا كي على بالي على بالي خاطيكم ما عندناش الشرف. يا سعيد بعيدة المشي يا ربي ربي وكي نقوله يا سيم يا المهمة ربي ربي وكي نقول يا سيم خليتها وجيت انا براسي. يا سيادي وانا العليا يا مكوالي نبكي يا مراري طابور طلع أوهر المبيت يا Yeah.